السلام عليكم ومرحبا بكم في une nouvelle vidéo. اليوم ان شاء الله غتكون une vidéo un peu spéciale اللي هي عبارة على un haul اللي ديت فيه شريت دي زارتيكل اون لين من شي ان. غنوريكم الطريقة كيفاش نقدروا نكومونديو اون لين في لا فان ديال لا فيديو ونشوفوا اشنو وصلني. Et voilà. نضيفو علينا لابواط نحطوها هنايا. شوفو لو برومي شنو داكور ان بوتي مونطو. هذا خديتو البنية. فوالا هاد الولينات زوين من هاد لا فوسفورور زوين بون لا دوبلور. ها هي لارتيكل الثاني. هذا هو ديال بوتي. انا اول مره كناخذ من شيئين. المهم يسوفي باش ديروا اون كارت ويب باي اللي كتخلص انترناسيونال. لا سانتور بوحدها هي في لومبالاج. فوالا فوالا ستيل ترانش زوين بايجي زوين. السميطه ديالو لا سول شوز الصراحه اللي ما عجبتنيش بزاف هي الا كيبان لكم ما فيش لا دوبلور. لا هنا لا او نيفو ديال هاد الكابوش ديالو شويه ماشي زوينه، كتبان هاد الخياطه هكذا. نقدر نمشي ندير ليه ان تيسو نيتير بيج ولا مارون شي حاجه اللي تجي وندير ليه هنايا اون دوبلور عند الخياط. اون فيرا. Le troisième article, le sachet زوينين بدا. هاد لا فيرميتور ايكلير ديالهم اللي حاطين على الحوايج. هذا سي كوا معقلتش عليه كاع. وي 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 جو فوا. هذا ان بونطالون ستيل جوب كما كتشوفوا. هاد لي بلي هكذا عراض كيجي زوين، واخا دابا راه مكمش خصو هذا الفيغو باسي. وهذه اون سانتور ديالو اللي كتجي هكذا كيجي طاي اوت. غتشوفوا لا فوتو هنايا قدامكم كيفاش كيجي. هادو لي فوتو ديال لو سيت. وانا في الاخر تاع الفيديو غادي نلبس هاد الشيء كامل ان شاء الله وندير ليه دي مارياج باش تشوفوا كيفاش جاني. لو كاتريام ارتيكل هذا ان بونطالون. الصراحه ما بانش ليا انه غيكون هكذا في التيسو. هذا بحال ليكرا بحال دوك تواب بيزو بيزو اللي كانوا شحال هذا. انا عجبوني هاد لي موتيف اللي فيه. فوالا فيه ليلاستيك من التحت كيجي ديكونتراكتي. لوطخ ارتيكل ضحكوا عليا هادو خديتهم باش نلبسهم اونصومبل. الصراحه هذه اون شوميز اللي فيها نفس الموتيف مي بلي كولور على لونفير. كتشوفوا كول اوفيسيي محلول من هنا. ولي مونش تما فيهم ليلاستيك. هي قصيره سافا كتبين شي شويه ترونسبارون كوميم. المهم قلت انا ندير باش ندير بحال ان توتال لوك في هاد لو ستيل غيجي زوين. فوالا لوطخ ارتيكل هاد ستيل بيتون زوار سي اون شوميز. هادي توبها زوين ساتيني. صراحه ما كيكتبوش هما لا ماتيير من كتكوني تشري.
ما كيكتبوش لا ماتير ديال الثوب، ما كتعرفيش شنو هو. بحال هذا بحال الكريب شويه، هذه ساتيني زوينه جات. اسبيرون هادشي يجي قدي. لو ديتاي اللي مهم تردوا ليه البال، ماشي لاطاي اللي كتلبسوا دائما هي اللي كيديروا هما دي ميزور. يعني انا فشي حوايج خديت كاريمون سمول بحال هادي نيت، خديت اس سمول. كاين دي زارتيكل اللي بحال هذا خديت فيه كيبان لكم ال كيعطيو دي ميزور، كتعبري المونش، الطول ديال هنا، لو تور ديال البواترين ديال لا طاي. يعني خصك تتبعي كل ارتيكل اش من طاي تقدر تجيك فيه. هادي عقلت عليها اون غوب سي شكل بونتير في ليماج، هي تشوفوها. ولا لا كانت ان كود كور، جاتني كتبان فنه. حتى هي التيسو ما كانش باين ليا هو هذا، بحال اون موسلين كتبين فيها لا دوبلور جو بونس، فيها اون دوبلور اللي قصيره. المهم اصلا ما غاديش تلبس بوحدها، الواحد راه غيلبس حتى ديفا اللي ما كيبينوش. ولا بالنسبه للناس اللي دايرين كولار بيان سور هي طويله مع دي كويسار. هاد لا شميز هادي غزاله الصراحه، خديتها صغيره البنيه اللي عندي اللي كتعاوني في الدراري. خديتها سمول، تجي مع ان بونطالون لارج بلو ولا كري ولا في نوار. لي كولور فيها فنين الصراحه، خصني نعاود نكومونديها اللي هي انا. حتى التيسو ديالها زوين. فوالا المهم حتى لدابا بارابور الكاليتي شنو عجب. جو سوي ساتيسفيت. كاليتي بري مزيانين، لي زارتيكل زوينين، فينيسيون سافا. الا هذاك اللي ما فيش دوبلور شويه سا ما ديرونجي، ما رديتش البال. مي ابارامون في لا فوتو راه غادي تبان. وي هاد اون روب دايره بحال ستيل ديال ان او اون كوطون بحال السيوفيت، ولتحت ان تول. لا جوب اون تول فيها لو تول. هاد الكوراي بحال الصومون بحال الكوراي. وهادي البنيته زوينه كتبان. اسبيرون حتى هي يجيوها الحويجات. ضحكوا شويه. un petit sac. مهم كاليتي عاديه على حساب ثمنه. هذا رخيص بزاف، ما عقلتش الصراحه بشحال. انا غنوريكم لي بري ديال كاع لي زارتيكل ولي كوموند لي دوزت. وبهاد ابوندولير بهاد لاشينيت ديالو خاصها تلصق فيه هنايا. هذا عقلت عليه انا سبحان الله، كنسى على كلشي حتى الحوايج ما كنساش عليهم. فوالا شو لومبالاج شنو دايرين ليه باش ما يخسرش. بون ايدي يلا باش يخرج كاع. ان ساشي غونفلي بليغ سي اون بون ايدي. فوالا باش يبقى محافظ ليه على لا فورم ديالو زوين. شفتوا هاد الوريدات؟ وانا عندي واحد اللبسه ان كافتون يلا كنخيط فيه الوريدات حتى هما بهاد لي كولور. المهم هاد لي زارتيكل اون جينيرال قليل اللي فايت 200 درهم. نتوما غتشوفوا معايا كلشي كيفاش دوزتهم في لو سيت ولي بري. على فان ديال لا فيديو غنوريكم الطريقه كيفاش كنشريو اونلاين. يسوفي اهم حاجه هي ديروا الويب باي اون كارت انترناسيونال باش تخلصوا. زوين. جي اوزي في هاد لي كولور ولكن زوين سي لا طوندونس. و غزال الصراحه.
pas regretter. شوفوا هذا الموديل انيمالي اللي فيه في السداده. قادين هادشي كلشي امبالي بلي ساشي ديالو. اش بان لكم؟ راه لو ميم ديالو مع البيسايك كامله اون نوار. غادي يجي ولا اون بلون اي لون تاخديه في هادشي، مع سورتو لو نوار ولا ان جين و ان او سامبل غتجي غزاله. و غنبقاو مع لافون ديرني ارتيكل دي صندال اللي زعمت فيهم. كلشي غتشوفوه هنا في ليكران. fermeture éclair. عرفت هاد العشق كي غيجي الصراحه هادي ناقصه شي شويه في لا فينيسيون. فوالا شويه بحال هكا. هنا هاد ليلاستيك شويه بحال خارجين من واحد الخويطات. الوغ لو ديرني ارتيكل ديالنا دي لونيت اللي جايين بلا بوشيت فيها لونون ديالهم شيئين. انا ما كنشريش فيت لي لونيت نيمبورطو، اني هادو دايرين فيهم اونتي يو في داك لو نيفو 3 جو بونس ولا 4 يعني صافا مزيانين. وني بحال هاد لي ستيل طوندونس يعني غير ديال الزاز مستيلين ماشي ديال دائما. شفتهم في هاد لا كولور لي فيغ ديالهم بحال الغوز يبانو لكم. اون شينيت اللي تا هما راجعين على مود كوم اكسسوار شاو كيديرو. فوالا فيها دي بيرل كيكون لي لونيت دايرين شي 60 ولا 68 ولا شينيت حتى هي واقيلا هذا هو لو بري ديالها. اي فوالا كيديروا كيخليهم هكذا كاريمون. كاين اللي كيربطهم فلو كيبقاو يبانو من لي كوتي ولاو تا هما طوندونس كاينين دابا كيجيو زوينين. سور سو غنكون ساليت هاد لو اول ديال اليوم، هاد لي زاشا. كنتمنى هاد النوفو ستيل ديال لي فيديو يكون عجبكم. الا عجبكم كتبوا لي بيان سور في لي كومونتير وغادي نحاول نبقى ندير لكم بحال هاد لو ستيل ديال لي اول. بقاو معايا حتى الاخر ديال لا فيديو باش تشوفوا انني نقيس هادشي نلبسو ندير دي بتي مارياج كوم quelques idées de mariage. انا بغيت نهرس هاد لو روج لبستو مع الجين و دي شوسور بيج. علاش لو بيج نسمعو هذا باش نهرسو نخرجو من داك كوتي اوردينير ديال لو نوار اي روج روج اي نوار. فوالا هادو دي مارياج على حساب بيان سور لو غو ديالي انا، وكل واحد راه يلبس الحويجات على حساب لو غو ديالو. هادو جوست دي زيدي. الوغ التنسيق الثاني ما حدي باقا لابسه الجين قلت لكم هادو خلاص راه ملتي كولور. فوالا بعدا راه جاوني لي شوسور. فوالا ومريحين كونفورطابل مع هاد لي طالون عندهم عراض جاو زوينين. واش نزل هذيك الجهه. فوالا خلاص هادو راه يتلبسو تا هما مع بزاف ان جين وان اوف اون كولور من هادو روز انديان بلون كحل زرق اي لون راه يجي ولا لبسه كامله اون نوار ولا اون بلون يجيو مانيفيك. الوغ هذا جا ليجيرمون بحال هاد لي بلي كيتحلوا ليه مع المشيه
فوالا بحال كان خصني نورمالمون لي فرواسي بعدا خصو يتصلح بحال كان خصني اون طاي ان بو بلو غروند ولكن ماشي مشكل الواحد يدير معاه اون شوميز طويله هكذا وكاموفلي هنايا هاد الحله اللي كتحل فوالا هاد لا شميز فيها هنايا هاد لونو هاد تبان لكم فوالا كتجي زوينه. هاد البلايصه محلوله فيها اللي بغى يقدر يسدها كاريمون الخياطه، وانا درت معاه ان مونطو هكذا بهاد الستيل فوق الكتاف يقدر بلا ما يتلبس ويقدر يتهز معايا كالمون. هاد الصويك درتي مع فيه هاد لي فلور بالغوز. الوغ لا روب هي هادي جات زوينه ستورة عجبتني. حتى الواحد يزيد ليها ريطاي هكذا باش تبان شيك ودير لها وقت البرد. فوالا جات زوينه تلبس هكذا مع دي كويسارد شي واحد ما يديرونجاش تهز تهبط ماشي مشكل. وها هو سخون وموجود ليفير. فوالا الوغ هادي كيف ما قلت لكم هاد البيسه يقدر الواحد يديرها مع لي صوندال في هاد الستيل. درت فيهم الدوغي باش يجيو مع هاد لاشينيط ديال الصويك زوين فلويد مزيان مزيان. فوالا ويقدر الواحد يلبسهم كاريمون مع دي باسكيت هادي الا كانت خارج القهيوه ولا شي حاجه لو سواغ يردهم هكذا شويه شيك. لو مونطو ايغالمون يقدر يدير معاه قلت فوالا ان مونطو هكذا طويل. هاد الستيل كيجي زوين كيجي تري كلاس في لي بوش. فوالا يقدر يخرج بهم لو سوار يشرب شي حويجه. وما تقولوش ليا المونطو لي صوندال حيت هاد المشكل عندنا واقيلا حنايا المغاربه راه ساسمي ما تكونش الشتا وصافي لما كيلبس شي حاجه فلويد صواغي الى خارج ويختار يلبس مونطو واخا الجو بارد شويه الا كان كيجي البرد بزاف بيان سور خرج ليه. سينو يتلبس كاريمون هكذا مع دي زيسكاربان وصافي عاديين. انا عجبني هاد لو دوري من دخل مع البلون سورتو كاين في الصاك عجبني. ولي صوندال كيبدلو تا هما على صبيطات ولا نلبسوه كاريمون هكذا نحيدو المونطو نزيدو ان تروك سبور ولا اون فيست اون جين شي حاجه في الكري ونلبسوه غيجي حتى هو زوين سبور غيتبدل الشكل ديال اللبسه. الوغ كانوا بقاو لينا هاد لي صوندال عاليين بزاف مالوغوزمون ما جاوش مزيانين جاوني واسعين من هاد ليلاستيك الفوقاني واخا انا رجلي يعني ماشي رقاق ماشي ضعاف لي مولي سو كي في دايرينهم ماشي هما هادوك. لا سوليوشن واحد غيلبس اون جوب لي هكا طويله شويه يعني غيبان ما يبانش هاد الفوقاني كاع بحال يتدرق ما يبانوش كاملين. هادشي اللي بان ليا. سور سو نخليكم نتمنى هاد لو اول يكون عجبكم اليوم و اون بروشين فيديو ان شاء الله. كيف ما وعدتكم غنوريكم طريقه باش تقدروا تكومونديو اون لين من شيئين. غتدخلوا اولا البلاي ستور باش تانستاليو هذا اللوجيسيال ولا الاب ستور الا كان عندكم الابل. فوالا كنكتبوا هنا في الريشيرش شين
ماروك باش يخرج لكم اثمنه بالدرهم. كتخرج لكم انستالي. انا هنا عندي اوفرير حيت الي ديجا انستالي في هاد التليفون. اي فوالا لو سيت كيتحل لينا. كتدخلوا كاين لو ديتاي فام لي غون تاي اوم اونفون على حساب شنو بغيتو. كاين دي كوبون كيديروهم بزاف ديال دي ريميز بحال هنا ناقص 100 درهم ابتداء من 950 درهم داشا، ناقص 250 ابتداء من 1500 درهم داشا. واللي مهم تعرفوه ان لا ليفريزون غراتويت من 500 درهم والفوق ديال لاشا، يعني الا خديتي قل كتكون بيونط. خصو حتى يجمع دي زارتيكل شنو باغي ياخذ عادي يدير، ما ياخذش قل من 500 درهم. ومن كتكون لا كوموند فيها 2500 درهم اي بلس كتجي في اون سيمين. لا ليفريزون كتكون في مده ديال اون سيمين يعني قصيره. سينو من كيكون الثمن قل توتال لو مونطون اللي عندكم في لا كوموند قل كتاخذ شويه الوقت ابارتير من 3 سيمين الى ما تعطلتش شهر حتى لشهر ونص تقدر توصل. المهم راه كتوصل اون فان كونط للواحد ماشي مزروب بالحوايج. فوالا هنا نشوفوا باغ اكزومبل لي توب. سينون ان اوت ديتاي اللي مهم خص تصاوبوا بيان سور كيف ما ديجا قلت ديك لا كارت ويب باي باش كنخلصوا اون لين كتكون انترناسيونال في لا بنك ديالكم كتطلبوها. راه حتى هي كارت عاديه يخلطوا على 100 درهم ولا 80 درهم المهم ولا 70 في العام. وكتبقاي سوا كتشارجي فيها لو مونطون عندك لو بلافون ديالها هي 10000 درهم في العام، يعني 10000 درهم مليون باغون اللي تقدري تشري. لا سالات لك هاد المونطون خص تسناي لاني سويفونت، ما يمكنش ديري دي زاشا منها. فوالا غنديرو دي زيكزامبل وصافي. مثلا بغينا هادي غنديرو ليها اجوتي او باني. لا طاي من كتحلوها كديري اس تكليكي عليها كيبانوا لكم هنا لي ميزور، يعني خص تعبروا كيف ما قلت لو تور دو بواترين لا لونغور ديال لي مونش ديال الطول ديال هذاك لارتيكل من الفوق لتحت، لو تور ديال البواني ديالكم ديال البغا ليد كلشي كتعبروا. تكونوا كاتبين لي ميزور ديالكم كيبقاو عندكم باش كتجيو كتفيريفي واش مثلا الاس اللي خاصك ولا الام هما لي ميزور كيتزادوا ولا لارج كيتبدلوا لي ميزور كيف ما كتشوفوا ولا اكس ال. وكديري بيان سور فوالا اجوتي او باني. انا لو باني راه ديجا دايره فيه دي تروك. هذا غير مثال عطيتو لكم. لتحت كديري بيي كيطلبوا منك دي ديتاي لادريس وداكشي كتختاري اش من كارت عندك كتكوشي. هادشي ما كيبقاوش يطلبوه دائما، كيطلبوا غير اول مره كتسيزي هاد لي ديتاي، من بعد راه كديري بيي وصافي اي فاليدي. كيقولوك التوتال مثلا هو 1700 درهم وكتفاليدي. هادشي اللي كاين. ولا كوموند اللي كنت دوزت واللي وريتكم لي زارتيكل ديالها في هاد لا فيديو كتبقى مسجله عندكم في هاد لا كلوش اللي كاينه هنا الفوق على اليسار باش تشوفوا الاثمنه معايا حيت ما قلتهمش لكم في لا فيديو. لا شميز روج ها هي شفتوها 125 نقول 126. هذه اللي بحال بيتون بالغوز 155 درهم ولا 54. هاد المونطو الغوز ديال البنيته اللي بحال الفوسفورور 152 درهم. هاد الترانش ديال البنيته هي صغيره 163 درهم. الكسيوه 142 درهم ديال بنتي. هنا 47 درهم ديال لاشينيت ماشي النظاظر، لاشينيت اللي خديت النظاظر او وريتها لكم. هاد السريويل اللي كخا 134. هاد السروال 220 طالع شويه في البري واني زوين الصراحه. لا غوب حتى هي 220. كون ما كاينش بزاف لي زارتيكل فايتين 200 درهم يعني 220. هاد الجوج واقيلا هما اللي طالعين في الثمن. هاد السويك اللي بلي فلور 133. الابيض 47 درهم قلت لكم رخيص بزاف. هذا اللي بحال بيطون تا هو بهاد الالوان 190 درهم. لي لونيت ب 67 درهم. هاد لي صوندال هما اغلى حاجه. هاد الكحلين اللي جاوني شويه واسعين من الفوق 265. لي شوسور اللي تاهما بيطون 227. هاد لا شميز البيضه 115.
وبسلامة عليكم.